تخيل كده إنك ماشي الصبح في الشارع، الشمس طالعة والدنيا منورة، ترفع عينك للسما وفجأة تلاقي القمر باين بوضوح. وساعتها تقول لنفسك: هو القمر مش المفروض يظهر بالليل؟ إيه اللي جابه دلوقتي في نص النهار؟ السؤال ده جه في دماغ ناس كتير جدا، واللي بيشوف القمر في عز النهار ساعات بيحس إن في حاجة غلط أو إن المنظر مش طبيعي. بس الحقيقة إن اللي بيحصل ده طبيعي جدا، وليه تفسير علمي بسيط وممتع في نفس الوقت. بس قبل ما نبدأ ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب علشان توصلك فيديوهاتنا أول بأول. القمر ما بيولدش ضوء من نفسه، يعني هو مش بينور لوحده. النور اللي بنشوفه منه بيكون انعكاس لضوء الشمس عليه. الشمس بتنور القمر والقمر بيعكس النور ده على عيوننا، وعلشان كده بيبان منور في السماء. طيب جميل، بس لو كده المفروض وقت ما الشمس تكون موجودة نورها يغطي على القمر، صح؟ لأ، مش دايما، وهنا بقى يبدأ السر الحقيقي في إننا بنشوف القمر بالنهار. القمر بيلف حوالين الأرض، والأرض نفسها بتلف حوالين الشمس. اللفتين دول بيخلوا شكل القمر يتغير من يوم للتاني، اللي بنسميه مراحل القمر، زي الهلال والتربيع والبدر وهكذا. وفي بعض المراحل دي بيكون القمر في موقع يخليه قريب من الشمس في السماء، يعني الشمس تكون في ناحية والقمر في ناحية قريبة منها شوية. وساعتها لما الشمس تنور الدنيا جزء من ضوءها يضرب في القمر ويخليه باين حتى في وضح النهار. بس هل ده معناه إننا نقدر نشوف القمر كل يوم في النهار؟ لأ، لأن القمر دايما بيتحرك، كل يوم بيطلع في وقت مختلف وبيغيب في وقت مختلف. وفي أوقات معينة من الشهر القمر بيكون في السماء وقت الصبح، وفي أوقات تانية بيظهر قبل المغرب وأحيانا بعد نص الليل. يعني مفيش وقت ثابت، والموضوع كله بيعتمد على موقعه في مداره حوالين الأرض. القمر بيحتاج حوالي 29 يوم ونص علشان يلف لفة كاملة حوالين الأرض، وفي كل يوم من الأيام دي بيغير مكانه في السماء شوية صغيرة، وساعات بيكون قريب من الشمس في السماء وساعات بعيد عنها تماماً. ولما يكون قريب منها بنقدر نشوفه في النهار، لكن لما يكون بعيد بيطلع في الليل لما الشمس تغيب. وده السبب اللي بيخلي الناس تحس إن القمر بيظهر وقت وبيختفي وقت، من غير ما ياخدوا بالهم إن كل ده طبيعي جدا. طب ليه ساعات القمر بيكون باين بوضوح في النهار وساعات تانية كأنه مش موجود خالص؟ ده لأن السماء الصبح بتكون منورة جدا بسبب ضوء الشمس المنتشر في كل الاتجاهات. فاللي بيحدد إذا كنت هتشوف القمر ولا لأ هو حاجتين: قوة ضوء الشمس في اللحظة دي ودرجة لمعان القمر نفسه. لو القمر في مرحلة التربيع أو البدر، يعني نصه أو كله منور، ساعتها هيكون لامع كفاية إنك تشوفه حتى مع نور الشمس. لكن لو في مرحلة الهلال، يعني جزء صغير منه اللي منور، هيبقى خفيف جدا ومش باين غير بالليل لما الدنيا تظلم. كمان في حاجة ناس كتير ما تاخدش بالها منها، وهي إن السماء بالنهار مش كلها منورة بنفس الدرجة. لو بصيت للسماء الصبح بدري أو قبل الغروب هتلاحظ إن لونها أفتح في اتجاه الشمس وأغمق بعيد عنها، وده معناه إنك لما تبص في الاتجاه الصح ممكن تشوف القمر بسهولة. يعني ساعات القمر بيكون موجود فعلا، بس إحنا مش شايفينه عشان ضوء الشمس مغطي عليه. وطبعا مش بس كده، في عامل تاني مهم جدا: الغلاف الجوي. الغلاف الجوي للأرض بيعمل زي الفلتر اللي بيفرق أشعة الشمس في كل الاتجاهات. اللي بيخلي السماء لونها أزرق هو إن الهواء بيفرق الضوء الأزرق أكتر من باقي الألوان، فإحنا بنشوف السماء زرقاء. بس ده مش معناه إن القمر اختفى، هو موجود بس ورا كل التشتت ده. وطول ما الشمس مش قوية جدا ولسه الزاوية بين موقعها وموقع القمر مناسبة، القمر هيبان لك واضح جدا. تخيلها كده بطريقة بسيطة: عندك كشافين، كشاف قوي جدا ده يمثل الشمس، وكشاف أضعف شوية ده القمر. لو ولعت الكشافين في نفس الاتجاه النور القوي هيغطي على الضعيف، صح؟ لكن لو الكشاف الضعيف في زاوية مختلفة شوية أو الكشاف القوي مش موجه عليه مباشرة، ساعتها هتشوف النورين سوا. نفس الفكرة بتحصل بين الشمس والقمر. الناس زمان كانت بتفتكر إن القمر بالنهار حاجة غريبة أو نذير لشيء معين، بس العلم وضح كل حاجة. اللي بيخلي القمر يظهر بالنهار ببساطة هو إن الشمس والقمر بيكونوا في نفس الجهة في السماء تقريبا، ونور الشمس مش دايما بيقدر يغطي عليه تماما. وده بيحصل في أوقات معينة من الشهر، مش كل الأيام. كمان في نقطة مهمة جدا: إن القمر دايما بيكون في السماء حتى لما مش شايفينه، يعني في أي لحظة القمر موجود فوقينا في مكان ما.
بس إحنا مش دايما نقدر نشوفه بالعين المجردة، يا إما عشان الأرض نفسها عاملة ظل، يا إما عشان ضوء الشمس مغطي عليه، أو ببساطة لأن جزءه المنور بعيد عن اتجاه نظرنا. لكن هو دايما هناك بيكمل دورته حوالين الأرض من غير ما يوقف لحظة. وده بيدينا إحساس جميل إن السما فيها دايما حاجة مستمرة، نظام دقيق ما بيغلطش. كل حاجة ماشية بحساب، لا الشمس تسبق القمر ولا القمر يسبق الليل. كل واحد ليه وقته وليه مكانه وليه دوره اللي بيكمل التاني. وعشان كده لما تشوف القمر الصبح ما تستغربش، دي مش حاجة غريبة خالص، ده جزء طبيعي جدا من دورة الحياة اليومية للأرض والقمر والشمس.